دوكا نجوزو نديرو الكعكات مسكرين، يعني ديما في الاصالة، ديما في التقليدي، وراح ندير لهم la méthode كيما كنا نديروها زمان. À l'ancienne. يعني voilà. ما فيها حتى ما فيها revisité، ما فيها Exactement. والو، d'accord. برك زمان ما كانوش يديروا السكر. حنا نديرو حفيظه. إيه، كعكعات وتشارك و لا، كعكات مسكرين ماشي تاع الطليه يديروا. Plutôt تاع الطليه ومسكرين ما يديروا لهمش، تشارك العريان يديروا لهم. لا، حنا نديرو تشارك والعرايش والاخر نديرو لهم غرفة ولا زوج، غرفة ولا ça زوج، dépend voilà. الكيل تاع هذه الفرينة. هي. كل واحد باش ما يجوش كيفاش. سامطين برك. Exactement، باش ما يجوش وشنو la majorité زمان ما كانوش يديروا السكر. D'accord. عندنا 3 كيلات تاع فرينه، هنا عندي مغرفه ونص تاع sucre glace، خلطت sucre glace في الفرينة، قريصه تاع الملح جميلة، ونحب كي يكون مخدوم جميلة تعاون فيا، نحس روحي كيما كنت انا مع خالاتي ربي يرحمهم هما يخدموا وانا معاهم ردي وردي. نفس الكيل اللي كيلت به الفرينة وكيلت به السمن. هنا السمن جميلة راني مخلطاتو بالزيت، يعني السمن وزيت. شوفي الكيله تاعي تكون فايده. Très bien. درتي كيله تاع ماشي معمره تاع السمن. ونضيف لها الزيت. Donc moins un doigt والباقي الباقي زيت. Voilà، fouetter وشنو légèrement. لازم تكون فايده هكذا شوية. بسم الله. نبسس كامل الفرينة الجدر ديالي. شوفي ما خافهاش كي تجيني هكذا طرية. Au contraire باش تجيب بس الله الله يحسرها. قال لك العكون تفهموا يماه. يحسرها. هو déjà que ce soit تسكر que ce soit الطليه، imagine ييبسوا عليها، c'est لازم le fond يجي طريري. يجي طريري. شوفي تجي كي تاع الغريبيه. انا نقول لهم لو كان ما تجيش هكذا تبسس عرفوا بلي تجي يابسة. هذه ما تجيش fondante. كاين راهم يزيدوا الحليب ويزيدوا بيكربونات. انا نقول لهم زيدوا واش حبيتوا، بدعوا واش حبيتوا، ولكن خلوا برك. هذا ما كان. خلوا برك الحاجة على الاصول ديالها. ما عجبتكم معليش ديروها، ما نقول لهمش on est pas contre، بصح انا ماذا بيا كل حاجة تقعد على اصولها. انا كيقولوا لي فم مشوك، فم قروط اللوز، je suis pas contre، بصح قروط اللوز يقعدوا قروط نعطي له تسميه اخرى. معليش خرجتي une recette جديدة ما شاء الله تشبه المقروط اللوز، عطيها اسم واحد اخر. Eh ben فكرتيني اختي حفيظة واحد النهار كنت في فيسبوك نخرب، نصيب وحده عندها واحد 2 ans، وحده دارت قالت لك مقروط درتو en forme d'une poire منجاسه. صح دارت واحد يعني فن وقفاتو، t'imagines مقروطه موقفه هكذايا لنجاصه la tige ديالها، la tige يعني ما شاء الله واقفين. ماشي مقروط يعطيك الصحة. جيت انا الله غالب كلاني قلبي حفيظة. لا ما نقدروش، قالت بنات الجزائر حديتو معايا. لا استطيع كما يقولوا. بعثت لها j'ai remercié قلت لها بارك الله فيك، c'est normal فن فن ما شاء الله. انا وحده ما نعرفش ندير لك مقروطه على حساب هذيك النجاسة. قلت لها بارك الله فيك بنتي، c'est très beau ما شاء الله فنانة وكذا، يعني بكل احترام ولازم واحد يحترم quand même. لا. قلت لها بصح ما تسميهاش مقروط، قلت لها سميها حاجة اخرى ما باليش، راكي تفننتي ما شاء الله، ما تقوليش مقروط. مقروط déjà اصل التسمية مقروط c'est un losange هكذا، donc c'est pour ça سميوها مقروط. قلت لها هذيك نجاسة ما راهيش مقروطه، c'est pas une forme de losange. Elle a été gentille مسكينه رجعت لي قالت لي يا طاطا وكذا بارك الله فيك. قالت لي بصح كيفاش واش نديرو؟ قالت لي كيفاش؟ قالت لي ما نقترحي لي اسم. والله غير اقترحت لها واحد الاسم نسيت كيفاش دوك نتفكروا نقول لكم. قالت لي d'accord، دارت لي بخاطر الله يكبر بخاطرها. قالت لي خلاص ما قالت لي دوك نبدل العنوان. تقبل النصيحة جميلة bien sûr bien sûr، بالك يعرض بنتنا ولا حاجة. قلت لها c'est très beau واش درتي، mais ne l'appelez pas مقروط, c'est pas un مقروط, c'est un nouveau gâteau que vous avez créé. Bravo عليك بارك الله فيك، mais ce n'est pas du مقروط. يا اخي مسكينه قلت لك قالت لي كذا وكذا وبدات غير البنات تقولوا لي واش نسميه. Voilà donc وحده قياس هذه هي. شوفي جميلة دوكا هنايا انا ديما نخلط الماء والماء زهر. صح بسم الله. Voilà. وشوفي جميلة، كيله ما عمرتهاش كامل. D'accord، درتيها كامل. كيله moins deux doigts درتها كامل. شوفي. تبان هكذا جاريه. تقولي دوك تشرب. صح تشرب. تشرب السمن يا اخي يشرب. صح. شوفي ما جيت تكملي تروني حتى تولي. شوفي هكذا، وبعد نزيدو لها كي نبداو نخدمو فيها. شوفي. شوفي راني نشوف. ونخفي يشرب ليدا، ما تخافيش، surtout السمن. السمن عمرك ما تخافي. وكي تخلطي له سمن وزبده؟ سمن وزيت. الزبدة ما ديريش؟ ما نديرش الزبده، ما نديرش. تشارك العريان. تشارك العريان ندير له. D'accord. Non, je veux dire pour le degré d'absorption كي تكون الزبدة شوية c'est plus délicat. Voilà. شوفي هاي لك، هاي la pâte تاعنا. شوفي شتي شتي كيفاش تجي. هايلة والله غير وبيبطا الله الله. نديروها de côté. D'accord. ونجوزو la farce ديالنا. Très bien. La farce تاعنا عندنا 3 كيلات تاع اللوز، كيلو moins deux doigts تاع السكر cristallisé، c'est bon c'est bon جميلة. هايليك نخلطو كلش. وانا اللوز في الكيكات جميلة ما نحبوش يكون ملحي غبار. انا تاني نحسوه شوية quand même تحت لساننا. Bon كان غير كما قلتي مقبل تاع les fruits هذاك هو اللي ولا كاين بزاف اللي يحب يديروا. وهنا جميلة راح نولو الاصل القديم. Légèrement برك، اللي يحب يدير la vanille يدير la vanille. حنا راح نديرو شوية تاع l'ancienne. Voilà حفيظة، كانوا يديروا شوية زبدة في العقدة. Bien sûr، باش علماش باش كي ديريها في الكوشة وتقعد في الكوشة، يعني تطول شوية في الكوشة، اللوز ما يبش لداخل. D'accord. ولا شوية سمن انت واش حبيتي. D'accord. حنا علاش قعدنا هكذا؟ هاي كاسرونه. كاسرونه نديرها. Très bien. والمزهر bien sûr. هذا وليد اسمحي لي اللي يدير la farce au lieu du sucre، sucre glace. Ça fait l'affaire. Ça fait l'affaire bien sûr. ينجمو كيما نديرو السكر عادي، كيما نقدرو نديرو sucre glace. نهضر على هذا على باش يفهموا لحبابنا. على العقدة bien sûr نقدرو نديرو sucre glace ونقدرو نديرو Donc اللي عندك نقدرو نديرو سكر complet. صح صح. Même يديروه في لاتاي، يديروه كلشي كلشي. قوالب قوالب. اخي شتي كي يدوه العروسة ما نصيبوش شي زعما كانوا يشبحوا فيه فوق. صح. هنا وكانوا يديروه في الطبق. Voilà الخزاين وكامل. ودوكا راهم نحاو كلش. شوفي لازم هكذا يولي تاع السريع. شوفي السكر هذا كامل يذوب. نديروه de côté ونجيبو العجينة ديالنا. Alors حفيظة، donc on va passer au façonnage تاع الكيكات تاعنا. Voilà هاي la pâte تاعي بعد ما ريحت نديرو des boules. هاي ديك العجينة بعد ما ريحت جميلة اختي، وزنتهم 40 غرام ولا عينك ميزانك، يعني كل وحده اللي ما تعرفش توزن بالميزان. Sinon حنا رانا مالفين. شوفي ما نسحقو حتى حاجة، كيما كي تشوفي juste بيديا بحال هكذا. هاي ليك ولا مرة كي تشوفي. ايه زين. حنا كلش معنا ساهل والله العظيم، il suffit de vouloir برك. هذا ما كان. نجيب اللوز نديرها هكذايا جميلة ونغلق. شوفي هاي ليك نوجد. بسم الله. جميلة entre-temps نهضروا على واحد الانسانة، يعني كي نقول لك عرفتها مؤخرا وهو على بالك بها يا اخي، حكيت لك ما خبيتش عليك. انسانه ما شاء الله، ربي لا يسترها ويحفظ لها وليداتها. امين. Parce que عاونتني فوق حقها. دارت لي la même chose كيما نتيا، عرضتني لدارها وتعرفنا غير في يعني هكذا في اليوتيوب، كيما انا وياك في اليوتيوب. ما نعرفها ما حتى حاجة، عيطت لنا كلمتنا واش حفيظة voilà voilà، قالت لي ما نكذبش عليك القناة تاعك عجبتني واش راكي ديري، قالت لي وحبيت. نحب نوري هاد اللي عندهم هاد الموهبة هذه، يعني vraiment نقولها يعطيك الصحة ما اختي نجاح ما داداح، السيدة مولات قناة سيده داداح، سيده نحيوها، هذه هي، ونقول لها صحة عيدك كل عام وهي بخير، وان شاء الله دائما متالقه، وربي يزيد لها نجاح من نجاح. يعني رمز السيدة الناجحة، وتخدم خدمة بالطباع، و c'est beau les vidéos تاعها sont beaux beaux à voir. علاش حبينا نهضروا عليها اليوم؟ ماذا بيا يعني à chaque fois نصيب الناس اللي ما خير مني. شوفي شفت جميلة اختي راني معاك وقعدنا toujours، الله يبارك، راني نعمل المعرفة والله يا اختي، وما نندمش على المعرفة ديالك. c'est réciproque حفيظة، c'est réciproque et la preuve نهار اللي بدينا ما نكملوا، الحمد لله ربي يدومها. هذه ثاني الاخت نجاح الله يبارك عليها، ثاني قولي لي عليها طاطا حبيبه نهضروا عليها ما نساوهاش. اختنا شهرزاد نحيوها، non نحيوها parce que مرضت هذوك اليامات، مرضت كنا معولين نديرو معاها حويجه قبل رمضان مرضت مسكينه، نحييها حبيبتي شهرزاد. ورمضان يعني تكلمت انا معاها déjà، راهي مسلمة عليك حفيظة مسكينه، يعني مرضت و يا ربي يشافيها. Non ça va mieux maintenant، elle va mieux. الحمد لله. Donc شهرزاد تانيك نعمه المراة، oui. ما شاء الله، classe، une dame de classe. مامتها كلمتني يعني الله يبارك، الله يبارك. ما نكذبش عليك، انا كانت يما الله يرحمها تقول لك رزق الناس كي ما تقدريش ترديه عديه، تكلمي عليه. صح. قال فلان دار فيا خير ولا فلانه عاونتني. هذه هي الناس على بالك ولاو ما فهمتش انا. قول يعني مادام رانا في شهر الرحمة ورانا في شهر المغفره، ان شاء الله ربي يغفر لنا ويعتق كما قال عقابنا، امين امين، العشرة الاواخر هذوما نولوا ربي سبحانه. ديما نهضرها ونعاودها، surtout كي تكون معاك جميلة نحس روحي بزاف à l'aise، يسلمك c'est réciproque. لي للزمان القديم كما نقولوا حنا، قديمة جميلة قديمة، c'est réciproque. انا كي الخيات عند ربي، وكامل المشتركين تاوعنا تاني ناس ما شاء الله، فتحتي التعليقات تاعهم والله غير يحبطوا. الصحة كثر خيركم. يعني جميلة ما يكذبش عليك، نعم. غير ينعم عليك الله grâce à eux اللي راني شادين. شادين والله غير عليهم هما. Effectivement حفيظ، انا des fois نقول j'abandonne نعيا حليل والله، mais كي تشوفيهم هكذاك وي t'encouragent والكلام العسل والحلو اللي يكتبوه، الله يعطيهم ويمنيهم، وخاوتنا تانيك وخياتنا ما شاء الله يعني. و ça fait plaisir اللي عندنا الناس كيما هادو تبعنا. Oui، ونزيد نقول لهم حاجة، certaines personnes هادو اللي نهضروا عليهم ماشي غير من Alger، c'est des gens de كامل les wilayas d'Algérie. D'accord. حنا واش انا حابين نحييهم من هذا المنبر جميلة ومن بيت الطنجره الجزائرية هكايا. نعم. ينعم عليك، نقول لهم كل عام وهما بخير وربي يعطيهم ما يتمناو. امين امين. من جميع اللي يقول كلمة حلوة ان شاء الله ميزان حسنات. يا رب يا رب، ربي يعطيهم من وربي يفرحهم كيما يفرحونا ويطلعونا في ال moral. ربي يحفظكم ويعطيكم صحتكم ويبارك لكم في وليداتكم واهلكم وصحتكم surtout، وربي يتقبل منا صالح الاعمال ويغفر لنا كامل ويعطيكم الصحة. وحنا غير بكم شادين، franchement c'est vous qui vous êtes en train de nous encourager. والله العظيم. Voilà، بارك الله فيكم كامل. ومدام دادح تانيك نعطيها انا personnellement، خليني حفيظ انا نهضر، انا دادح ما تلاقيتش بها، je suis une de ses fans برك، بصح le fait qu'elle t'a encouragée وشحال مرة وش سمعتها كيفاش كتهضر عليك، ça m'a vraiment touchée. J'ai senti que la bonne femme راهي معاك قلبا وقالبا، et elle a raison واش قالت، parce que حفيظة انتيا انا bon مثلا انا يعود بالله يمكن مثلا انا هاوية للطبخ، انا je suis pas professionnelle، لا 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 لا، انا je dis la vérité، كل واحد كل ال métier تاعو. Mais انت حفيظة لا لا، tu es professionnelle من بكري، يا ما قريتي يا ما درتي des livres يا ما سبحان الله جستي في سميرة تيفي، جستي في les radios. Mais je comprends pas هاد المتابعة الضعيفة اللي عندك. والله الخلل. اين الخلل؟ وطيابك بالطبع والشان، parce que انا دختو يا جماعة الخير، انا اللي نهضر parce que دخت طيابها. كي اخت ناجحة هكذا قالت لي سبحان الله سبحان الله، واللي نقولوا لك عليها راكي حاضره، que ce soit في المنطق، que ce soit في المثال، que ce soit je comprends pas، انا je comprends pas في هذه. ونشكر مدام دادح، مدام نجاح اللي يدير لك في la promotion هكذا، parce que tu mérites، tu mérites plus que ça aussi. Voilà، ونحيي مدام دادح. Voilà، allez. يعطيكم الصحة نتوما تاني. لا سي. هاي ليك، شوفي. الكعكات. شوفي كيفاش جاو على حبة. على حبة، ما وزنتي ما والو يا الحبيبة. لو كان انا راني بالميزان، نقص واحد زيد واحد. عينك ميزان كما كيقولوا زمان. ودوك زاد عندنا une méthode واحدة أخرى. D'accord. Les moules هادو متواجدين في الأسواق. كي نديروهم نرفدو نقلبو. شوفي رايحين يتنفخوا ويجوا على حبة. سوبر. نطيبوهم على درجه حرارة 180 le temps de cuisson حتى يدو هذاك اللون الذهبي. d'accord. هذه هي. يعطيك الصحة حفيظه، هيا سوبر. دوكا جميلة ندوزو للشربات تاعنا. هاي الشربات تاعك راني صبتها. سمحي لي في حفيظة قبل ما شحال شدوا لك في الطياب هنايا؟ ما شدوش حاجة كبيرة، انا نقول لهم شوفي parce que كل وحده يحسب le four ديالها، فهمتي؟ كي تعطي لهم le temps exact تقيدوا هي maximum 15 minutes je crois، entre 12 et 15، ça dépend le four. Donc هذيك الشربات تاعي اللي درناها في les cerises، donc c'est même principe، نديرو un sirop بارد ياك حفيظه؟ ولا ما كانش directement في المزهر. في المزهر direct. اللي ما تعرفش دير شربات ولا تجيها زعما هاكي شتي يعجزوا. انا ça m'arrive نعجز ولا ننساه ولا ندير في المزهر direct. حفيظة كانوا يقولوا كي تخرجي surtout تشارك مسكر، parce que même principe، c'est la même pâte، يقول لك هما سخونين من الفوق رميهم داخل وكاش يولوا روينه كرانطيطه. voilà، c'est pas normal تولي كرانطيطه. خي ناس زمان كانوا يديروها surtout هذه تاع الطليه ولا تاع التسكير ولا حاجة اللي كيما نقولوا حنا اللي تتسكر ولا تطلع، يطيبوها l'oriental كامل يبات. باش حبي نقول لك يعني quel que soit l'oriental يبات، حبه الزيريات ولا قنيبلات باش يشد روحو، يعطينا الصحة، يشد روحو، يعطينا الصحة. surtout الطليه المخبز ثاني c'est ça. هذه ما كانش منها جميلة اختي باش parce que ولاو بزاف اقاويل هكذا وتبديع بزاف هكذا، الواحد ولينا نتبحروا، ولينا on a plus confiance en soi maintenant. لا جميلة، سبحان الله حنا كبارات ورانا ماشي تاع البارح ولا كيما قال. normalement نشدو في واش تعلمنا هذاك هو. قال لك ولا كثروا الدين شد في دينك وجبك. بصح هذه هي والله، هذه هي. بسم الله. عاملين قطرو. d'accord. كاينه méthode، هاد la méthode خرجت عليا انا من بزاف تاع سويشي. d'accord. يكون هكذا بيض. واش ندير فيه؟ bon غربلنا السكر، غربلناه. هذه هي. voilà. شوفي دوك la méthode ديالي نغمرهم من داخل في السكر. حفيظة هذه نفس التسكير كي تاع تشارك كي كلش. كي تاع تشارك مقروط اللوز وشنو نديرو غير quantité صغيرة، sinon لو كان يتكسر. surtout لا شوف ما نمسهم ما نحوس عليهم. هاي d'accord. نغلق عليهم هكا ونولي. شحال combien de temps؟ يا ربي واحد 5 minutes pas plus. d'accord. en deux fois. وكيما حنا شتينا الزمان يحبوا يجي مرمل من الفوق، ما يحبوهش ممسوح. صح. دوكا ما يديروه ممسوح. وشنو حنا قعدنا في هذيك la méthode باش يجي هكذاك مرمل السكر من الفوق، كي تاكلي يدردر على حوايجك كيما تقولي. ولا الشرب كاع في هذاك الدردير. خلاص هذه هي. هي d'accord. donc من بعد تزيد تعاودي une deuxième fois. deuxième fois بعد la décoration تولي ليها. من زمان كان ما فيه حتى يعني هكذاك، ما فيه والو. وشنو دوكا انا نبدعو. معليش نبدعو في اطار معقول. معليش في اطار معقول. exactement. يعطيك الصحة حفيظة. يسلمك اختي تعيش. خليناهم ريحو جميلة. نزيدو نلعبو بال sachet، غير بال sachet. d'accord. بسم الله. نردو الحبيبة تاعنا، ندخلو صبعنا هكذا ونبداو نحو في les excès تاع السكر. هاك شوفي. الله يبارك. يبارك فيك. واش ندير كيما كنا زمان نزيدو لهم من فوق la touche. هذه هي باش يقعدوا مرملين ويجونا شبان. ديروهم هكذا من الفوق. شوفي les caissettes معاك، تحبي la dentelle واش حبيتي، de préférence خليهم هكذا. très joli. حنا نكملوهم ورايحين نشوفوا الحلوة تاعنا في صحن التقديم. نكملوا معاك ديال les cerises. d'accord نكملوا. يعطيك الصحة حفيظة. يسلمك جميلة. كما يقولون الزمان يعطينا الصحة. يعطينا الصحة ويعطيك الصحة surtout. شوفوا داك الكعكات الزينين يشهيو. انا صايمين خسارة، انا صايمين. واش يجيب المغرب؟ واش يجيب المغرب؟ يجيب الخير. هادو ينتكلوا قبل العيد حفيظة باش نتفاهموا. يسلمك يسلمك. cerises جاو الله يبارك. عندك les cerises جاو يشهوا. الله يسلمك. donc هادو ثاني انت تاكليهم مول المغرب. échange de bons procédés كيما يقولوا. comme toujours، comme d'habitude. مورفين نفطروا ensemble ونتقعدوا ونضحكوا. مازال ايامات الخير مازال ان شاء الله. voilà. وهنايا هذه الحلوة اللي قلت لكم عليها من قبل، اللي رفتها من قناة حفيظة. جميلة ولا خرجوا ملاح، خرجوا والله الله يبارك. هاولك شوفوا داك الزين ما شاء الله، والداخل fourré. الله الله، ما نقولكمش بالكراميل. شوفوا دخلوا قناه، oui, ils sont très bons والله، حفيظة بدون مجامله. ادخلوا قناتها، نحط لكم الرابط تاع الفيديو هديه. وهاوليك ال moule اللي قلت لكم، رحت بلا عجز رحت شريته. هاوليك شحال يدير حفيظه؟ 5000 ولا je crois. واقيلا 10000، واقيلا. ما شفيتش parce que j'ai acheté beaucoup de choses، ما شفيتش. donc هذا هو، ويخرجوا لاباس عليهم ها. même les fondantes انا تعجبني. très fondantes، وفي قلبها هذاك le goût كراميل. كراميل avec المكسرات واش كاين. ينجموا يديروهم حتى بالكاوكاو. exact. انا واش كان عندي خلطت لها ودرت لها، c'était excellent، c'est excellent، voilà. revenons للكعكات ولا هاهم. les cerises، يعني يعطيك الصحة جميلة جا، ما شاء الله. انت تاني يعطيك الصحة، الكعكات يشهيو. واللي عجبتها la vidéo تاع اليوم ما تنساش تدخل تشارك في القناة ويدعمونا ب les likes. يدعمونا بشويه، voilà، les likes شويه، partage شويه، دعموا حفيظة بزاف بزاف. انا معليش، انا normal، حفيظة c'est une pro، c'est une pro. يسلمك جميله، احسنتي، الله يبارك. يبارك فيك حبيبه. donc voilà، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. ان شاء الله ليلة 27 هذه مباركة على الجميع، ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. ربي انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رب. امين يا رب. voilà mes chers amis، وراكم تشوفوا لي كانت هذاك التبسي هذاك، معليش دخلتهم في الوسط، وهذاك التبسي parce que les souvenirs غنحكي لكم comme d'habitude، toujours نجيب لكم حاجة ونحكي لكم عليها. شوفوا داك التبسي، شوفي حفيظك. شوفي داك même العنقود تاع العنب. اللي ينطق. شوفي الوريقه تاع الداليه، الله يبارك. شحال في عمرو هذا يا حسراه. نقول لك حكايتهم حفيظه. نعم، justement كنتي تحكي لي قبيلات في الخيامه، شهيتيني. exactement. شوفوا هذا كانيت. شوفي.